أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يسر لنا كل أمر عسير، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أموالنا، وبارك لنا في بلدنا، واجعل بلدنا مصرا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وبعد، أيها الأحبة في الله، ما زلنا نواصل الحديث حول السيرة العطرة للإمام علي كرم الله وجهه ورضي الله عنه وأرضاه، وبدأنا ندخل جديا ونلقي الضوء على الإمام علي مباشرة من خلال مكان ولادته، ومن خلال أسرته، ومن خلال الاسم الذي اختير له، ومن خلال تأثير البيئة والتربية وآبائه وأجداده في تصرفاته وفي حياته وفي جيناته الوراثية، لأن كل هذا له مردود في المستقبل. من أجل ذلك رأيت أن نتحدث في هذا اللقاء حول كنية وألقاب الإمام علي كرم الله وجهه ورضي الله عنه وأرضاه، وهي كنيات وألقاب أطلقها عليه المصطفى صلى الله عليه وسلم. فما هي مع هذا اللقاء؟ أيها الأحبة في الله، إني أحبكم في الله. مع الكنيات التي أطلقها النبي صلى الله عليه وسلم على الإمام علي كرم الله وجهه ورضي الله عنه وأرضاه، كان أولها عندما أنجب ولده الأول، فلما وضعته فاطمة الزهراء سألها علي وقال لها: يا فاطمة ماذا وضعت؟ قالت: ذكرا وولدا يا علي. قال لها: وبماذا تسميه؟ قالت: يا علي والله ما كنت لأسبقك في تسميته. فقال لها: سوف أسميه حربا. فذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبشره، فقال له: يا رسول الله، إن فاطمة وضعت ولدا. قال: بما سميته يا علي؟ قال: سميته حربا. العرب شأنها في ذلك الوقت كان حروب متواصلة مع القبائل وبعضها البعض وغير ذلك، والمسلمين وغير المسلمين. فقال: سميته حربا. فقال: فليكن حسنا. فسماه النبي صلى الله عليه وسلم الحسن. ومن هنا حملت الطفل الثاني، فلما حملت الطفل الثاني قال لها: بماذا تنادي يا فاطمة؟ قالت: والله ما كنت لأسبقك يا علي في تسميته. بما تسميه يا علي؟ قال: أسميه حربا. فلما ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال له: ماذا وضعت فاطمة يا علي؟ قال: وضعت ولدا يا رسول الله. قال: ماذا سميته؟ قال: حربا. قال: بل هو حسينا. في الحمل الثالث حملت ثم وضعت. ماذا وضعت يا فاطمة؟ قالت: أنثى يا علي. قال: بما تسميها؟ قالت: والله ما كنت لأسبقك يا علي في تسميتها، سميها أنت. فقال: والله ما كنت لأسبق رسول الله في تسميتها، أنا كل مرة بسمي والنبي بيغير. فذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ماذا وضعت فاطمة يا علي؟ قال: أنثى يا رسول الله، بنتا. قال: بما سميتها؟
قال والله ما كنت لأسبقك يا رسول الله في تسميتها، بما تسميها يا رسول الله؟ قال يا علي والله ما كنت لأسبق الله في تسميتها. فنزل أمين الوحي جبريل عليه السلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وقال له السلام يقرئك السلام ويقول لك سمها زينب. صح كده، زينب. سامع أنا اللي بقول السيدة زينب، لازم تكون السيدة زينب، لأن الله هو الذي سماها من فوق 7 سماوات. ومن هنا كانت كنية علي بن أبي طالب الأولى أبا الحسن، أبا الحسن أو أبا الحسنين اللي هو الحسن والحسين، لكن الشهرة كانت أبا الحسن. ثم لقب أو كنية الصديق. الصديق دي بعيدة قوي، يعني نادرا ما نسمعها، وأطلقت على سيدنا أبو بكر فبقى أبو بكر الصديق، لكن ما سمعناش علي بن أبي طالب الصديق. لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث صحيح الصديقون 3، الصديقون 3: حبيب بن مري النجار، وده مؤمن آل ياسين الذي قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا، ده اللي قال الكلام ده مؤمن آل ياسين، ده الصديق الأول. والصديق الثاني حزقيل، ده مؤمن آل فرعون، اللي هو قال لما تقتلون، أو قال لما تقتلون رجلا يقول ربي الله، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله، ده مؤمن آل فرعون اللي قال لفرعون كده أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. والصديق الثالث علي بن أبي طالب وهو أفضلهم، ده كلام النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أفضلهم. فالكنية الثانية للإمام علي كانت الصديق، يبقى مرة الحسن ومرة الصديق. الكنية الثالثة للإمام علي ويمكن برضه مش مشهورة، لكن من أحب كنية إلى قلب الإمام علي، أحب حاجة. إيه الكنية دي؟ اللي هي أبا تراب. أبا تراب جاية كده زي أبو هريرة، لما النبي صلى الله عليه وسلم لقى أبو هريرة اسمه عبد الرحمن كان لابس جلابيه زي جلاليب البلد اللي عندنا، وبعدين لقى قطه صغيره، فالقطه اسمها هرة، فالقطه الصغيره حطها في القم بتاعه وشالها عشان ياكلها، صعبت عليه ودخل المسجد كده. فلما النبي شافه بالشكل ده فضحك وقال عليه ابا هريره، هريره اللي هي القطه الايه الصغيره، ابا هريره. فابا تراب ديت جايه نفس الحكايه. كان احد الصحابه سهل بن سعد الساعدي، جم في وقت من الاوقات الشيعه بعد وفاه الامام علي عملوا بقى يشتموا ابو بكر ويشتموا عمر، كما هو الحال الان في الخطب بتاعتهم بيبداوا في شتم او سب ابو بكر وعمر. فبعض الامويين بقى يعملوا العكس وقالوا اللي يخطب الجمعه يشتم على علي. فبعت له احد الامراء، بعت واحد لسهل بن سعد الساعدي وقال له لما لا تسب عليا؟ قال له انا اسبه ليه؟ وعلي ماله اشتمه ليه على المنبر؟ قال له على الاقل اشتمه بالشتمه اللي النبي قال له عليها. قال له ايه الشتمه اللي النبي قال له عليها؟ قال له النبي قال له يا ابا تراب. فضحك سهل بن سعد الساعدي قال له هي دي شتمه؟ دي سبه؟ قال له اه. قال له يبقى انت ما تعرفش حاجه. ده يعني من الجهل بالدين، فالناس ما بتبقاش فاهمه. سيدنا علي دخل على السيده فاطمه الزهراء، وبعدين زي ما تقول كده حدث مشكله بينهم، زعل في حاجه، الاكل الغدا ما اتعملش، يعني في شيء من هذا القبيل. فالامام علي ساب الحجره بتاعت السيده فاطمه الزهراء وراح رايح داخل المسجد وراح نام في المسجد. وهو نايم في المسجد لابس رداء وازار، اللي هي القماشه اللي تحت اللي رابطه تحت ديت الرداء، والازار اللي تحت والرداء اللي فوق، فالرداء بيبقى مغطي الجزء الفوقاني. لما جه ينام، المسجد زمان يا اخوانا مش زي عندنا دلوقتي، اقل زاويه فيها سجاجيد وميه ساقعه في الصيف وميه سخنه في الشتاء، حتى دخلنا الميه السخنه الحمامات وبقت الوضوء ميه سخنه وتكييف بدل المراوح، وبقت الدنيا هنا بقت يعني اعظم من بيوتنا نفسها. المسجد النبوي يا اخوانا
كان فراشه التراب، العواميد بتاعته كانت جذوع النخل، السقف بتاعه كان من الجريد، مالوش بيبان ولا شبابيك، في مكان الباب والشباك بس مفيش خشب، مفيش بيبان تتفتح وتتقفل. فكان الصحابة تصلي والنبي بيصلي كانت تتفلت القطط والكلاب داخل المسجد، الكلاب والقطط يجروا في الجامع، ما فيش حاجة بتقفل. وإذا ما أمطرت السماء والصحابة بتصلي كانوا يخرون سجدا على جباههم على الأرض في الطين، يضعون جباههم على الطين. هو ده الجيل، جيل الأبطال، جيل العظماء. لكن ده احنا زود لنا التكييف، اعمل لنا التكييف شوية، التكييف هيجيب لنا برد، لا أزود التكييف شوية. يعني بقت النوع رفاهية في العبادة، والعبادة خلت من الإخلاص، خلت من الإخلاص لله. بقينا نعد ركعات. فالنبي صلى الله عليه وسلم جه دخل لقى علي كده، فدخل على السيدة فاطمة قال لها أين ابن عمك؟ ابن عمك فين؟ فقالت له خرج، مش عاجبه الحال فمشي زعلان. قال لها مش زعلان، راح فين؟ قالت له ذهب إلى المسجد. فدخل عليه المسجد فوجد علي نائما على التراب، الرداء بتاعه يعني وقع من على كتفه وهو نايم، فنام على التراب، فالتراب بقى على كتفه وعلى جنبه. فقعد يصحيه النبي بلطف كده، زوج بنته وزعلان مع بنته. شوف الأب، يعني لأنه ربى الإمام علي في بيته من سن 5 سنين. فمن هنا قعد يطبطب على الإمام علي لغاية ما الإمام علي بدأ يصحى ويضحك معاه ويقول له استيقظ أبا تراب، استيقظ. ويبدأ النبي بإيده كده يشيل التراب من على ظهر الإمام علي، يقول له استيقظ أبا تراب، استيقظ أبا تراب مرتين. ولذلك عندما سئل الإمام علي عن أفضل ألقابه وكنيته وأحبهم إلى قلبه، قال إن أحب ألقابي إلي هي ما قاله النبي لي يا أبا تراب، لأنه وضع وكأن يزيل التراب بيده الشريفة عن ظهري. دي كنيات بتاعت الإمام علي، وما أحلاها وما أعظمها. أبا السبطين وأبا الحسنين وأبا الحسن والصديق، ثم أبا الريحانتين. أبا الريحانتين اللي هم الحسن والحسين، النبي صلى الله عليه وسلم قال له سلام عليك أبا الريحانتين، توشك ويوشك ركناك أن تزول، وسوف أدعو الله أن يكون خليفتي فيك. النبي بيقول لعلي الكلام ده. فلما مات النبي صلى الله عليه وسلم قال علي ذهب أول ركن أخبرني به النبي، ولما ماتت فاطمة قال لقد ذهب الركن الثاني الذي قال لي عنه النبي، ذهبت ركناك يا علي يا أبا الريحانتين، سلام عليك في الأولين وسلام عليك في الآخرين.